ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ اتمنى كلكم تكونوا بخير ان شاء الله. برغم الظروف اللي احنا فيها دي، شاومي ما بتسكتش الصراحه. يعني شاومي شغاله. عارف انت عايز ايه؟ الولد اللي هو الدحيح مثلا، صاحبك الدحيح اللي هو كان في الفصل كده ما بيهداش، مثلا المدرسه حصل لها حوار في الكورونا مثلا، فاهم؟ وده قاعد بيذاكر، اي مصيبه تحصل ده ملوش اي علاقه خالص، ده قاعد بيذاكر مفيش اي حاجه بتوقفه. ده فعليا اللي بيفكرني بشاومي. يعني شاومي بتفكرني بالولد ده. وفي خلال الشهر ده شاومي نزلت موبايلين، هما الريدمي 12 سي اللي لسه عاملين له ريفيو من شويه، تلاقوه في الاي اللي فوق دي، وكمان راحت منزله شاومي ريدمي نوت 12. سلسله النوت عموما من شاومي هي انا بعتبرها يعني ان هي اهم سلسله في شاومي. سلسله النوت دايما زمان من ايام النوت 3 والنوت 4 لو الناس القديمه عارفه، وبالذات النوت 5 لما نزل كان في طفره كبيره جدا في الكاميرات. عموما يعني سلسله النوت في شاومي انا شايفها ان هي اهم سلسله في شاومي. والنهارده ميعادنا مع شاومي ريدمي نوت 12. الموبايل ده كالعاده هو من الفئه المتوسطه. الموبايل نازل منه 3 نسخ تقريبا، اسعارهم وامكانياتهم قدامكم دلوقتي على الشاشه هتشوفوها كلها. بيبتدي سعره من 6.5 تقريبا وبينتهي ل 7.5. والصراحه لما تيجي تبص كده في ظل الازمه اللي احنا فيها دي، 6.5 و7.5 ما بقوش ارقام صراحه تلاقيها في موبايلات فئه متوسطه. خلاص دلوقتي بتلاقي للاسف الموبايلات الفئه المتوسطه بقت ب 12000 جنيه لغايه 18000 جنيه. ده طبعا سعر فلاج شيب السنه اللي فاتت. طبعا انا مش محتاج بقى اعيد وازيد في الكلام واقعد اقول لكم الدولار عمل والدولار، انتوا اكيد عارفين، يعني اكيد انتوا اللي عايشين في مصر عارفين. فالموبايل ده كالعاده او كعاده شاومي يعني ان انا شايفه بيقدم قيمه مقابل سعر كويسه. فمثلا لما نيجي نبص على حاجه زي الشاشه، انا شايف الموبايل ده يمتلك افضل شاشه في الفئه السعريه دي تماما. 6500 جنيه ده افضل شاشه هتمسكها في حياتك في السعر ده الصراحه. يعني الشاشه هنا حجمها 6.7 بوصه من نوع اموليد، وبتيجي بتردد 120 هرتز، وبيوصل البيك برايتنس بتاعها او السطوع بتاعها بيوصل لغايه 1200 نت. شاشه في السعر ده في الظروف اللي احنا فيها دي مش موجوده، فاهم انت؟ ما تدورش على الشاشه دي في السعر ده. اموليد و120 هرتز، شاشه كبيره، الحواف بتاعتها صغيره جدا. الحافه اللي تحت يمكن مش اصغر حاجه في الدنيا، بس الحواف عموما صغيره، والهول بانش نوتش صغيره، الكاميرا اللي هي النقطه اللي في الشاشه دي صغيره. فالصراحه زي ما انا قلت دي افضل شاشه هتلاقيها في السعر ده تماما تماما. ما تدورش ورايا، اسمع مني، خدها مني نصيحه، ما تدورش ورايا، دي افضل شاشه. بالنسبه لحاجه زي الاداء مثلا، شاومي طبعا معروفه ان هي مش محتاجين نعيد ونزيد، يعني ان هي بتقدم افضل اداء في القيمه السعريه دي. الموبايل ده جاي بالسناب دراجون 685 عشان الموبايل ده نسخه ال4 جي مش ال5 جي، لان هتلاقوا نسختين من الموبايل ده على النت لما تيجوا تسرشوا كده وبتاع، هتلاقي نسخه 5 جي دي بتيجي بالسناب دراجون 4 جين 1، والنسخه دي اللي هي ال4 جي بتيجي بالسناب دراجون 685. ده التحديث الطفيف من ال 680 اللي احنا متعودين عليه، وهو بالمناسبه معالج كويس جدا من سناب دراجون. يعني النسخه اللي معايا دي هي ال 8 جيجا رام 128 جيجا ذاكره داخليه. ادائها مع ال 120 هرتز بتوع الشاشه ادائها تحفه تحفه الصراحه، ما لاحظتش اي تهنيج. حتى السوفت وير الميو اي اللي هو ال 14 سوفت وير ده تخلص من مشاكل الميو اي الكتيره جدا اللي احنا كنا بنتكلم عليها قبل كده، اللي هي التقطيع بقى والفريمات وتقطيع الفريمات والكلام ده كله. فمفيش اي تقطيع في الفريمات، مفيش اي لاج كده بتحسه وانت بتستخدم الموبايل. طبعا هتستخدم الموبايل بقى في السوشيال ميديا، الواتساب، الفيسبوك، الكلام ده كله، تلاقي الموبايل كويس جدا وسريع معاك من غير اي مشاكل. دي انا بتكلم على النسخه ال 8 رام 128، دي اعلى نسخه تقريبا سعرها 7500 جنيه في الحدود دي. واللي مساعد شويه برده الاداء الذاكره الداخليه هنا يو اف اس 2.2، ذاكره سريعه مش ذاكره بطيئه تماما. حاجه زي الالعاب مثلا هتعرف ان انت تلعب ببجي وكول اوف ديوتي واسفلت 9، وقلت لكم في فيديوهات قبل كده للي متابع بقى يعني ان انا ليه بستخدم او ليه بقول الثلاث العاب دي بالذات، لان الالعاب دي انا بعمل لها بنش مارك كده على القناه على اساس ان انت تشوف الموبايل ده بيلعب الالعاب دي ولا لا. هو بيلعب الثلاث العاب بدون اي مشاكل تماما وبدون اي تقطيع ولا سخونيه حتى. فقلنا الشاشه كويسه جدا والاداء كويس جدا. حاجه زي الكاميرات، الكاميرا الرئيسيه هنا 50 ميجا بكسل، وعندنا 8 ميجا بكسل الترا وايد، كويس ان هم ما شالوش الالترا وايد، وعندنا 2 ميجا بكسل للماكرو. انا مش هقدر اقول ان هو الكاميرات بتاعته هي افضل كاميرات في العالم او افضل كاميرات حتى في الفئه السعريه بتاعته. في موبايلات تانية كاميراتها هتكون افضل منه شويه، ولكن ده ما يعنيش ان الموبايل ده كاميراته وحشه. كاميرات هنا كويسه جدا، هتطلع لك صور زي ما انت شايفها هنا، دايناميك رينج والوان والتفاصيل في الصوره يعني بشكل عام افضل، بس هي مش افضل كاميرا في الفئه السعريه بتاعته، او هو مش بيمتلك افضل كاميرات في العالم. الكاميرا الاماميه هنا 13 ميجا بكسل، برضه هتديك صور معقوله، مش افضل كاميرا اماميه سيلفي هتتصور بيها، بس هتسعفك وهتقضي الغرض جدا جدا بدون اي مشاكل خالص. الموبايل هنا ما بيصورش فيديو بدقه 4K، اخره 1080 30 فريم في الثانيه، وعشان كده انا بقول ان هو مش افضل كاميرا في فئته السعريه. اللي مشهور بيه شاومي جدا برضه غير المعالج واداء الموبايل نفسه، البطاريه
البطاريه هنا 5000 ملي امبير، بطاريه عملاقه جدا، تكمل معاك اليوم ويوم ونص بغير اي مشاكل خالص، حتى لو انت فاتح الوضع ال 120 هرتز بتوع الشاشه ما عندكش اي مشكله خالص. وعندنا شحن سريع بقدره 33 واط، الشحن ده بيشحن الموبايل من 0 ل 100 في 65 دقيقه بالظبط، يعني ساعه و5 دقائق. لو الموبايل فاصل هتلاقيه 100% في ساعه و5 دقائق. فالموبايل ده محقق لك كل اللي انت طالبه، غير مثلا ان هو ما فيهوش سماعات ستيريو مثلا. يعني انا مستغرب ليه ما نزلتوش سماعات ستيريو في موبايل بالجمال ده. يعني موبايل كويس جدا، بيديك شاشه حلوه قوي، بيديك اداء حلو جدا، بيديك بطاريه حلوه، بيديك كاميرات لحد ما معقوله. بس كنت اتمنى بقى ايه سماعات ستيريو. للاسف مفيش سماعات ستيريو. السماعه اللي هنا حلوه بس مونو من تحت بس مش ستيريو. الحمد لله عندنا هنا الهيدفون جاك 3.5 مللي اللي متعودين عليه. في ناس كتير جدا جدا لغايه دلوقتي اللي اكتشفته ان في ناس كتير قوي بتستخدم سماعات السلك دي في ودانها كده تريح دماغها بقى، بلا وايرلس بقى، بلا شاشحن السماعه، بلا الكلام ده كله. هي بحط السماعه هنا بستخدمها وخلاص. عندنا برده من فوق لو جيت بصيت كده هتلاقي الاي ار بلاستر اللي انا بحبه جدا، واللي شاومي لغايه دلوقتي يعني حالفه عليها ندر تقريبا او حاجه زي كده ان هي مش هتتخلى عن الاي ار بلاستر. كل اللي ما يعرفوش ايه الاي ار بلاستر ده، هو النقطه اللي فوق دي اللي انتوا شايفينها دلوقتي، اللي بتخليك تتحكم من الموبايل ان هو يبقى ريموت كنترول للتلفزيون، للتكييف، لاي حاجه عندك بتشتغل بالريموت على طول هتتحكم فيها من موبايلك، وده شيء انا بحبه جدا جدا. هتلاقي برضو البصمه الجانبيه هي مكانها تحفه، انا بحبها اكتر من البصمه اللي تحت الشاشه، واكتر من البصمه اللي في الظهر، واكتر من اي حاجه، لان انت الطبيعي ان انت بتمسك الموبايل بالشكل ده، فاول ما هتمسك الموبايل تحط صباعك على زرار اللوك كده هتلاقي الموبايل فتح من غير ما تدور على البصمه هي فين. ولكن الشاشه دي اموليد وشاشه كويسه جدا، ليه ما حطوش برضو البصمه تحت الشاشه وخلوا الموبايل يبقى متكامل كده؟ طبعا البصمه دي عمليه اكتر، خلي بالكم، من البصمه اللي تحت الشاشه، عمليه اكتر بكتير جدا وبتشتغل بشكل سريع جدا. بس انا كنت اتمنى ان الموبايل يبقى بصمه تحت الشاشه بقى وبتاع وحركات وكده. ديزاين الموبايل على فكره شيك جدا، وشاومي انا شايف ان هي زي ما تقول ايه كبرت. عارف انت مثلا الولد الصغير اللي كان بيرسم حاجات كده ايه عاديه كده، حصان ب3 رجول وبتاع، وبعدين كبر وبقى يعمل رسمه كبيره جدا. شاومي زي ما تقول كبرت وبقت تعمل تصميمات شيك، تصميمات حلوه، تصميمات ان انت تحب ان انت تتفرج عليها. عاده زمان كان شاومي ايه تحط لك معالج في التليفون وشاشه مثلا حلوه، طبعا شحن سريع وبطاريه وبتاع وخلاص، مش مهم انت ماسك اي شكل بقى، مش يعني حط جراب واقفل على كده. لا، الموبايل ده شيك جدا الصراحه. اللون اللي معايا هنا اللون الاسود، في الوان حلوه جدا يعني كنت المفروض تبعتوها، بس ايه تمام يعني بعتين لي اللون الاسود. لما توجهوا النور برده بيعمل انعكاسات كده وبتاع. وعموما التصميم نفسه بتاع الموبايل سيبكم من اللون، التصميم نفسه بتاع الموبايل الفريم فلات والظهر فلات جدا، وعندنا مستطيل الكاميرات جاي من الازاز كده، جاي بسيمتريه. موبايل شيك ومسكته مش هتحس ان هو موبايل رخيص الصراحه، يعني الظهر كده متصنفر وبيديك احساس كده ماسكه بريميوم الصراحه. فالديزاين حلو جدا انا عاجبني. فبس كده الجهاز الصراحه فيه مميزات كتير اكتر من العيوب بتاعته. ايه العيوب بتاعته؟ ان هو ما بيسجلش مثلا فيديو بدقه 4K، ان هو مش افضل كاميرا في العالم، كاميرات كويسه تعتمد عليها بس مش افضل كاميرا في العالم. ما فيهوش سماعات ستيريو مثلا، حواف الشاشه مثلا بالذات الحافه السفليه دي مش اصغر حاجه في الدنيا. وحاجه كمان مثلا ان هم ما غيروش قوي او ما حدثوش قوي عن النوت 11 بتاع السنه اللي فاتت. 11 يعني 11 12 ده 12 والتاني 11 يعني، الا مثلا ان الشاشه هنا 120 هرتز وبتدعم البرايتنس الجبار جدا اللي هي ال 1200 نيتس. ده الكلام ده مش موجود غير في فلاج شيبس عشان تبقوا عارفين. مثلا حاجه زي ان الموبايل ده بقى يستخدم مستشعر تقارب حقيقي مش سوفت وير، والكلام ده كان بيهنج كتير جدا في النوت 11، ما بقاش الكلام ده خالص. هنا في الموبايل بقى يستخدم مستشعر تقارب حقيقي. ولكن مثلا حاجه زي الكاميرا، حاجه زي المعالج، ما قدموش تطور كبير قوي عن النسخه اللي فاتت. دي العيوب. ولكن لما تيجي تبص انت معكش النسخه اللي فاتت يا عم، انا مالي يا عم بالنسخه اللي فاتت، انا معيش النسخه اللي فاتت يا عم، انت بتكلمني عن النسخه اللي فاتت ايه؟ انا عايز اشتري موبايل دلوقتي. الموبايل ده بالسعر ده الصراحه حاجه حلوه جدا جدا. ال 8 جيجا رام مع ال 128 جيجا اللي انا بجربه ده اداؤه حلو جدا. الميو اي 14 بقى متطور جدا، ما بقاش فيه التهنيج بتاع زمان والكلام ده كله. الشحن السريع والبطاريه الكبيره موجودين في الموبايل ده، زائد الديزاين الحلو جدا، زائد الاي ار بلاستر اللي انا قلت عليها، والهيدفون جاك موجود. موبايل حلو جدا الصراحه. بس كده ده كان رايي، قولوا لي انتوا رايكم تحت في الكومنتات. وزي ما بقول في كل فيديو اكتبوا لي اي كومنت تحت انا هرد عليه ايا كان ايه. اكتبوا لي رايكم عن الموبايل ده في الكومنتات، ولو عندك اي سؤال تاني اساله لي تحت في الكومنتات، هرد على كل الكومنتات اللي تحت. والاهم بقى من الكلام اللي انا بقوله ده، الاهم خالص بقى ان انت تنزل تحت في الفيديو تعمل لايك وتعمل سبسكرايب. بص انا بنهج يعني، بيجي النقطه دي في الفيديو بتعصب. ليه بقى بتعصب؟ لان انتوا ما بتعملوش سبسكرايب، لان انت مش هتخسر لو عملت سبسكرايب. هتنزل تحت كده تلاقي زرار احمر، دوس عليه سبسكرايب،
مش هتخسر اي حاجه خالص. تمام، كان معاكم محمد سامي، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين. مش عارف اشوفكم قبل العيد ولا لا، ولكن لغايه ما اشوفكم، السلام عليكم.